جهال اختك من يجونك بالعيد تعالوا. العيد خرجت يوم العيد بملبس جديد. هلا بخالة، ايامك سعيدة. انجعل اجى العيد وما القى منكم النفس يا ملبس الجديد. ادري منقعينكم بكاكاو لابسين نفس الشيء، عندكم لعبه على شنو مستعجلين؟ بعدنا حتى ريوق ما تريقنا. لا تقلس الامور، عيدية بسرعة. تدري لنا لو اليسرى هم زين اجى العيد وسبحتوا، واحدكم من الوسخ صار بيه قراد قبل العيدية وقبل كل شيء. امشوا خلينا نتفق. اسمعوني يا المذابذة، انا راح اقوم اطب انام، مو توني نايم وتهجمون البيت. تقوم تلعبون ختيلان، واحد يختل بالمجمدة، واحد يختل بالثلاجة، ترى اسمع صوت اقوم هنا. ارمي ايدك. إيه. هاي مال جهال اختك ولازم تجاملهم بالعيد، ما تمشي عندي. الما يربز مثل البشر اقوم ادوس على راسه، كلامي يزعل. ايه يزعل. ازعلت الهرقوم انقلع لهلك. فيها العيدية خاوشة، تدرون ما فرق بيناتكم، الحق اخيك. جهال اختك من يجونك بالعيد تعالوا. العيد خرجت يوم العيد بملبس جديد. هلا بخالة، ايامك سعيدة. انجعل اجى العيد وما القى منكم النفس يا ملبس الجديد. ادري منقعينكم بكاكاو لابسين نفس الشيء، عندكم لعبة على شنو مستعجلين؟ بعدنا حتى ريوق ما تريقنا. لا تقلس الامور، عيدية بسرعة. تدري لنا لو اليسرى هم زين اجى العيد وسبحتوا، واحدكم من الوسخ صار بيه قراد قبل العيدية وقبل كل شيء. امشوا خلينا نتفق. اسمعوني يا المذابذة، انا راح اقوم اطب انام، مو توني نايم وتهجمون البيت. تقوم تلعبون ختيلان، واحد يختل بالمجمدة، واحد يختل بالثلاجة، ترى اسمع صوت اقوم هنا. ارمي ايدك. إيه. هاي مال جهال اختك ولازم تجاملهم بالعيد، ما تمشي عندي. الما يربز مثل البشر اقوم ادوس على راسه، كلامي يزعل. ايه يزعل. ازعلت الهرقوم انقلع لهلك. فيها العيدية خاوشة، تدرون ما فرق بيناتكم، الحق اخيك.